عقدت الجمعية التأسيسية للدستور اليوم جلسة لنشر أسماء الأعضاء الاحتياطيين بالجمعية والمرشحين على مقاعد الأساسيين من المنسحبين أو المستقلين. ومن ناحية أخرى، ذكر المستشار حسام الغرياني رئيس الجمعية التأسيسية للدستور في بداية جلسة اليوم أنه تقرر أن يقوم أعضاء الجمعية بالتصويت على المسودة النهائية للدستور قبل طرحها للاستفتاء في الأسبوع الثاني من شهر نوفمبر المقبل. ولفت الغرياني أنه في الأسبوع الثاني من نوفمبر وبعد الجلسات الأربع السابقة تبدأ الجمعية في التصويت على ما أنجز من مواد، وبعدها يتم الوصول إلى نص الدستور المتكامل الذي يرضى عنه شعب مصر.